السلام عليكم أخواتي ومرحبا بكم في قناة هاجر مع فيديو جديد. نتمنى يلقاكم وأنتم في أحسن الأحوال. اليوم غادي نشارك معكم كعك اللي بلا بيض وبلا ماكينة وغير بنص كيلو ديال الدقيق، وطريقة التحضير ديالو كتكون سهلة بزاف. كيجي واحد الكعك اللي رائع ومقرمش وهشيش، أنا متأكدة إلا جربتوه غادي تعاودوا ديروه. يلا أخواتي نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. في واحد القصعه كندير كاس ديال سكر حبيبات، ضيف له كاس ديال زيت نباتيه، رشه ملح، وكنضيف هنا عندي قشور ديال الحامضه نقدر نعوضوها بالفاني او قشور ديال البرتقال، ملعقه كبيره ديال الزبده تكون بحراره المطبخ. هنا عندي كاس ديال العنبه نتاع جنجلان اللي سبق لي حيرته وطحنته مزيان، كنضيف له ربع كاس نتاع جنجلان حتى هو محمر ولكن خليه صاين، زوج ديال المعالق، معلقه ديال النافع ومعلقه ديال حبه حلاوه اللي سبق لي حيرتهم مزيان وطحنتهم، كنضيفهم للخليط، كنخلط مزيان تنحس بلي ديك الزبده دابت معايا، وكنضيف كاس الا ربع نتاع الحليب، كنخلط هاد المكونات مزيان حتى يندمجوا، وكنضيف كيس ديال خميره الحلويات ما يعادل 11 غرام، تقدروا ديروا حتى زوج ديال الاكياس، المجموع ديالهم هو 12 غرام. كنضيف الدقيق تدريجيا حتى نحصل على واحد العجين اللي يكون رطب، ما نخليوش العجين ديالنا يقسح باش يجينا سهل اننا نشكلوه. الكميه ديال الدقيق اللي احتاجيت 500 حتى ل 600 غرام على حسب النوعيه ديال الدقيق. من بعد ما جمعت الخليط كندلكو تقريبا واحد دقيقه، غير دقيقه كافيه. صافي كنجمع العجين ديالي، كنخلي واحد الكميه اللي غادي نبدي نخدمها ونحربلها. الشيء الاخر ديال العجين كنديرو في بلاستيكه وكنغطي عليه مزيان. كنقسم العجين كريات، والحجم ديال الكريه على حسب الحجم ديال الكعك اللي بغيتو. الا بغيتو كبير ديرو كبر من هذا الشكل اللي درت انا درت الحجم متوسط. كنحربلو على هذا الشكل هذا، وكنشكل الكعك ديالي وكنديرها مباشره في واحد الصينيه اللي تدخل الفرن اللي فرشتها بابي كويسون. كنكمل الكميه كامله اللي عندي على هذا الشكل هذا. كما لاحظتوا الكميه الاولى خليتها هكاك، والكميه الثانيه كنفلحها بواحد الموس الجوانب على هذا الشكل هكا باش نعطي هذاك الشكل المعروف ديال الكعك. وصاي من كملت الكميه كامله ديال العجين اللي عندي، كندهن الوجه ديالو بشويه ديال البيض اللي خلطت مع شويه ديال الحليب وشويه ديال الخل. كنزين الوجه ديال الكعك نزينو بشويه ديال الجنجلان بهذه الطريقه اللي درت انايا. كندير صبعي في البيض وكنهز الجنجلان وحاول نثبتو على الوجه ديال الكعك على هذا الشكل هذا. صاي من بعد ما نكمل الحبات ديالي كاملين كندخلو الفرن اللي يكون سخون من قبل على درجه حراره 160 درجه. كنخليه حتى يحمر لي من التحت ونشعل عليه من الفوق ونخليه ياخذ داك اللون الذهبي على هذا الشكل هذا. صاي وكنخرجه من الفرن. هذا هو الكعك ديالنا، كيجي اكثر من رائع. انا متاكده راه الا جربتوه غادي تعاودوا ديروه. كيجي مقرمش ويجي منسم بالقوام اللي درنا فيه، كيجي لذيذ بزاف. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم اخواتي ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتعليقات الزوينه ديالكم. كنقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.